أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان جالسا وفي حضنه كل من نفسه إبراهيم وهو الولد الوحيد للنبي من ماريا القبطية وأيضا الحسين فنزل عليه جبراهيم قال إن السلام يقرأك السلام ويقول إني لن أجمعهما لك إما أن يموت الحسين وإما أن يموت إبراهيم فقال يا رب خذ إبراهيم مات إبراهيم ابن النبي ودفن في البقيع وكان النبي يبكي عليه وتعجب المسلمون النبي خاتم الأنبياء سيد الرسل قائد جيش رئيس دولة يبكي على طفل رضيع قال إنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون يعني القلب عادة يحزن القلب يحزن والعين تدمع ولا نقول ما يغضب الرب كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله الرضيع أيضا كان رضيعا ولم يمت إنما قتلوه وقتلوه عطشانا مظلوما جائعا والله الذي حفظ إبراهيم والحجاج حينما يذهبون إلى زيارة النبي يزورون أيضا البقيع ويزورون قبر إبراهيم ابن رسول الله السلام عليك أيها النسمة ويقولون في كلامهم لإبراهيم إن الله اختار لك مقام إنعامه قبل أن يكلفك بحلاله وحرامه الله اختار لك الجنة الله اختار لعبد الله الرضيع الجنة هو في الجنة من عظمائها وليس من الناس العاديين فيها وأبوه سيد شباب أهل الجنة أيضا نحن نزور عبد الله الرضيع لكننا لا نزوره مستقلا لأن الإمام زين العابدين دفنه على صدر أبيه في كرل تزور الحسين كأنك زرت عبد الله الرضيع وتسلم على الحسين وعبد الله الرضيع معه لماذا وضع عبد الله الرضيع على صدر الحسين هل لك يقول أن الطفولة بحاجة الأبوة حتى لو كان الطفل ميتا فلابد أن يدفن إلى جنب قبر أبيه هل كان يريد أن يقول أن الرضيع هو جزء من الحسين والحسين من الرضيع لماذا فعلى ذلك لا أدري لكن أنت حينما تذهب لزيارة الحسين فبالضرورة تزوره عبد الله الرضيع أيضا وحينما تقف عند رأسه تحت قبته وتدعو الله بحاجاتك وحاجات المؤمنين والمؤمنات فإنك أيضا تقف عند رأسه عبد الله الرضيع وإن لم يكن لا رأس الحسين ولا رأس عبد الله الرضيع هناك كما في بعض التواريخ لعل الإمام السجاد جاء برأس أبيه ودفده مع الحسين لكن بشكل عام أخذوا الرأسه من الحسين وأخذوا رأسه عبد الله الرضيع فالرضيع مع الحسين والحسين مع الرضيع وكلاهما شيء واحد كلاهما كان يحمل هدفا واحدا وهو نصرة الدين وشريعته سيد المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وأهل بيتها الطيبين الطاهرين